ليش هيج تسوي يا معود شجاك؟ من رحت خليتني لهذا وهذاك، ردت اموت وقمت اخربط بالعلاج، خاف واحد يدري ميت من وراك، خاف واحد يدري ميت من وراك. وما حكيت ولا شكيت بقلبي ضام، ليش ما خليت للعشرة احترام؟ وما حكيت ولا شكيت بقلبي ضام، ليش ما خليت للحب احترام؟ جيت اريدك بالحلال وما رضيت، هسه اريدك بالحلال وبالحرام. جيت اريدك بالحلال وما رضيت، هسه اريدك بالحلال وبالحرام. من درت وجهك دريت وجهي ومشيت، ردت اقول لك وين رايح واستحيت، عيوني توسلن بحضنك من بعيد، والله لو تعرف عليك شقد بكيت، والله لو تعرف عليك شقد بكيت. وخل اقولك خاف ما عندك خبر، راد يوقف قلبي بس ربك ستار، آخ وخلى اقولك خاف ما عندك خبر، وكراد يوقف قلبي بس ربك ستار. وما مصدق وعبرته هالسنتين، والله لا مو والله ما طول شهر، وما مصدق وعبرته هالسنتين، والله لا مو والله ما طول شهر. ليش الاغاني كلها تحكي بيك، كل الشوارع تسألني عليك، حسيت باشتياقي الدنيا أكيد، عرفت بيك غايب شافتني وحيد. كل ليلة شتوية ناقصها بس انت جني، احبك انت والغيرك احبك ما قلت، تتوقف ايام واحساس واحنا مو سويا، محتاجك الدنيا بردت ترى وحضني برد، اعرفك تحبني بس عيبك تعاند بعد، انسى حبيبي اخسرك لو ضيعك من ايدي. كل الاماكن تنتظرك تجي، تمليها بحنانك وبحبك إلي، أشياء اللي أحبها ما أحبها وراك، يا كل ذكرياتي ما عاش النساك. لي، ما اريد اشوف الشتا بدونك يمر. ايدك بدي يا حبيبي ونمشي بالمطر، تبرد وادفيك وحضنك وغطاك يصير حضني. ما زعلك وهذا كله ترى صاير غلط، انت كلامي المميز لجر جوا خط. تبتعد الدنيا بس انت الوحيد اقترب مني، اقترب مني. تارك فراغ بعمري ما قدر واحد يملي، انكسر ظهري ما ادري وين حنانك القي. انت الضوء عيوني لياك طبعا ما اشوف، تصعد الذكرى براسي والاف تاخذني الاف. جرحي البعد ينشاف والغالي ما ينعاف، اشقد علي تخاف يطمئناني. طبعي اللي يحب يشتاق كل الكلام اشواق، قهر وصبر الفراق محتاجك اني. تارك فراغ بعمري ما قدر واحد يملي، انكسر ظهري ما ادري وين حنانك القي. ضايع بدونك تدري طيفك علي وصي، لا يتركني كثر حزني قلبي من اللي يهتم بي. كل ليلة فقدك وانسى انت عفتني لوحدي، تصغر الدنيا بعيني واللي ينتهي ما يبدي. يلمي اشتريك بروح معقولة من تروح، جروح الفراق جروح منها عاني. حتى النفس موجوع صوت الدمع مسموع، مختصر هالموضوع احبك اني. تارك فراغ بعمري ما قدر واحد يملي، انكسر ظهري ما ادري وين حنانك القي. يقول له تدري ايش قد مشتاق لك هواي، بس انت ما تحس بيه. كل ما اسال عليك وانت ما ترد علي. حاولت انساك بس ما قدرت، حاولت ابتعد عنك بس انت ما تسال علي. ليش؟ ليش؟ حاليا هسه احنا عالم الاخر، هذه وربعي واصدقائي، يعني وضوج شو نسوي، احنا بدنا شوي نغير جو، يعني عالم الاخر من كرانه ضوجه وعازمين، يعني عزومه هاي حلوه فشي، يعني مكان حلو. السلام عليكم حبايبي، شلونكم، شو اخباركم؟ اليوم حاليا العالم الاخر، يعني ويانا احلى علوش منورنا اخوي الغالي، شلونك، شو اخبارك؟ بعد روح الغالي منور، تاج على راسي واحلى لقاء وياك. الله يحفظك. طيب حبيبي، ونقول كل عام وانتم بخير، صحة وسلامة، والله يحفظك يا رب العالمين. احلى علوش حبيبي، اجواء يخبل، يعني هالاجواء ولو ماكو حد، يعني اجواء كلش حلوه. يعني مكانكم خالي، بس اسألوا علي، لا تعوفونا بوحدنا، بعدني نحبكم نحبكم. اهم شيء الطاقة الإيجابية، لا تكون طاقة سلبية، الطاقة الإيجابية مطلوبة. عيش حياتك وعيش يومك. ارجع مباشرة بالبيت، يعني وتحياتي سرية. هذا احمد البذات، عمودي الغالي.